عليكم، انا رجعت لكم من جديد، جبت لكم محبوبات الجماهير غريبة بالكوك. غنقدم لكم المقادير. عندي هنا جوج كيسان ديال سنيده سكر، عندي هنا 4 د البيضات، هنا حامضه مقشره، هنا كاس ديال الزيت، هنا 4 د الكوك زلافه الكوك، هنا شوية د الملحة، هنا جوج خميرات وفانيلا، هنايا كيلو د السميده، هنايا 4 ديال السكر glacé. غنبداو بسم الله. نديرو 1.5 ولا 1 ولا 2. بعدا غنخلطها ونرجع ليكم. هذا كيلو. المهم احنا خلطناها، دابا غادي ناخذ شوية نكوروه بحال هكا. بحال هكا، ونديروها في سكر glacé هكا، فندوها نحطوها في الطبسيل بحال هكا. عاوتاني نديرو وحده اخرى. غنديروها في سكر glacé بحال هكا. ايوا تنكمل الطبسيل ونرجع لكم.